السلام عليكم. شاهد هذا المقطع. بدون اطاله، عندي وجهه نظر. شوف، راني في l'AADL تاع سيدي عبد الله، هما ثاني في الجبل. شوفوا خاوتي، هما ثاني راهم في جبل هكا ها، وكاين voile ها تاع الطريق باش ما يطيحش التراب. وكي نروح منا كاع ونهبط، هم يزيدوا يبنيو في باطيمة وقت اخرين جدد. معناتها ال problème ما راهوش في الجبل كي نسكنوا فيه. جبل ما شاء الله. انا هذه الحاجة كنت مأيدها ملي كنت صغير، قلت علاش ما يبنيوش فيه الجبال ويخليو متيجه، يخليو انسان يغرس مشماش، يغرس بطاطا، يغرس تشينا. جات في التقسيم تا كيف توليد العاصمه، تعطيلو في عمروسه ما يسكنش في البليده، تعطيلو في بوينان ما يسكنش. التقسيم جات شوية ما هناش. دوك وليد البليده تعطيلو فيه مفتاح، مفتاح كان تقريبا الناس تاع العاصمه، لو عطيتو لهم فيه مفتاح يسكنوا فيه مفتاح. وبالنسبة لحوش الريح وكذا، اقسم بالله غير باذن الله عز وجل، ربي اطال في عمرنا، اقسم بالله غير تنخلعوا كيف تولي. واش هنا في سيدي عبد الله موفرين لهم كلش، les dispensaires كاين، les écoles، الامن كذا، الناس سكنت وراي ما شاء الله. المهم حكاية كاع باللي راهي في الجبل. كان قلت لكم زيدوا نطلعوا منا ونهبطوا، يزيدوا يبنيو في باطيمات جدد. دوك نصورهم وتشوفوا تصاور في التعليقات باذن الله. السلام عليكم.